ونظرات. رمضانكم مبارك وصحة شريبتكم، وكما يقول المثل كل شيء بالمكتوب لكن مكتوب وفاه، اذا كل شيء بال logique السياسي. برشا ناس تسائلوا وين توفيق العبيدي وكذلك وين logique السياسي. نحب نقول لكم اللي توفيق وكل فريق ال logique السياسي كانت عنده شوية ديوانه مع العباد، لكن الحمد لله الديوانة، عفوا، الدوانة وفات. إذا حضرات النظارة ونظرات، نرجعوا ونعاود نقول لكم إذا كل عام وانتم حيين بخير، ويا جبل ما يهزك ريح كما قال سي مصطفى بن جعفر في مؤتمر النهضة، واللي بالمناسبة هذه حضرات النظارة ونظرات نحب نحييه ونقول له يا حوتة ما تهزك حمامة ويا تكتل ما تهزك نهضة. ننطلقوا إذن مع آخر الأخبار والمستجدات، واللي نبداها مع الحدث الرياضي ألا وهو الألعاب الأولمبية اللي تدور في لندن، واللي عرفت والحق يقال نتائج مخيبة ومخيبة الآمال من طرف الرياضيين التوانسة، وهذا ربما مش غريب مادام سي المنصف مشى وحضر في الافتتاح، لكن والحمد لله من الطاف الله أنه فما رياضي من بين الرياضيين التوانسة تميز وكذلك جاب نتائج أقل ما نجم نقولوا عليها أنها مشرفة. بالله العظيم توفيق تنقول لك انا تناك ابراهيم الصيد، انا ابراهيم قصاص، فهمت؟ toi très bon aussi moi، فهمت؟ تنا le seul الوحيد اللي شرفت راية تونس بكرعية ويديا، فهمت؟ عفوا سي ابراهيم القصاص، نحب نقول لك احنا قاعدين نحكيو في الرياضة، تنجمش تسامحنا وتفسح المجال للرياضيين. شنو تقول انت توفيق؟ تنا ابراهيم القصاص انا اللي جبت الميداليات في لندن، فهمت؟ شنو شد عندك توفيق، فهمت؟ انا اللي جبت ميدالية ذهبية في المبارزة بالبوسعاده، وكذلك جبت المبارزة بستلوات، وكذلك ميدالية فضية في الرمي بالظلف، ولا شنو يا توفيق؟ الانجليز بالله العظيم يبوني وينادولي يا مستر قصاص، تسعات يعيطولي يا مستر كيوتا، والنبي انا نقول لك ونقول لهم تكثر من العسل اللي مصاد، فهمت؟ كيف توفيق نقول لك انا تو عندي مسابقة في الجري وراء التماسيح، وغير ادعوا لي تنجي الاول، فهمت توفيق؟ انا بالله العظيم توفيق بيناتنا كمش انا خايف من المية نتاع ال piscine لا يطلع فيها كوليرا، راني زدت جبت لكم ميدالية نتاع سباحة وغطس، فهمت؟ خويا ابراهيم بكل صراحة ربما باش ما نقولوش بكل فياضه، ما نجم نقول لك كان ان شاء الله بالتوفيق، وبالطبيعه مش توفيق العبيدي. اذا ننتقلوا حضرات النظارة ونظرات، بما ان في شهر رمضان وفي رمضان معروفة اللي يحلى السهر، قلنا يا حبذا نخليوكم مع غنايه اكيد باش تنال اعجابكم، وهي ل groupe نتاع راب جديد فيه وليدات يعملوا الكيف سماو رواحهم ترويكا بويز. نخليكم معاهم ونقول لكم تصبحوا على الف خير، وموعدنا معاكم غدوه في نفس هذا الوقت. إلى اللقاء. بكل محبة أملامس منصف أنت مرزوقي حمادي جبالتي الشيخ الشودع مرزوقي جبالتي جامي المعارضة للحكومة، جامي المعارضة للحكومة، جامي المعارضة للحكومة، جامي المعارضة للحكومة، جامي المعارضة للحكومة. والله مش من اللي انتخبوني هما 4 كيلو كراس اشهر يتصبوا، مانيش مهبول باش نستقيل كيف ما عبوا، انا قاعدين وباركين على الكراسي، ومعنا بالنا باللي قولوا الديماسي، عجبني هوني للعمل الحكومي، وانا معدي شباب الكل في برج الرومي. جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة. داخل قصر قرطاج مشمر على زنودي، خايف نخرج منه ونبكي ونندب في خدودي، يما ضربوني طول في صلاحياتي، كان نلقى في قصر قرطاج نعدي حياتي، الشعب يعاني يعيط على قوته ينادي، وانا مازلت نبكي ونشكي على البغدادي، وين باش نتعلمها صنعة الرئاسة، وانا معدي عمري كله تحت الحراسة. جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة. ثورة عملها الشيخ يوسف القرضاوي، والشعب التونسي مسلم وليس فرنساوي، نقضي على الفقر والبطالة بالفتاوي. يا المنصف يا مرزوق امشي لي كعب ملاوي. شكرا للشيخ موزة وشكرا للجزيرة، بعد ما وصلنا للسلطة قعدنا في حيرة. شعب لا يفطر لا يتعشى ولا يتغذى، والماء مقصوص والوضعية صعيبة جدا. رشودة رشودة جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة. رشودة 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 رشودة. جبالتي جبالتي جبالتي. بكل محبة M&M's منصف and مرزوقي. جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة. رشودة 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 رشودة. جبالتي جبالتي جبالتي. بكل محبة M&M's منصف and مرزوقي.